السلام عليكم ورحمة الله، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا بأحبائنا في قناتكم مبنين. عشاق les chambres à coucher كابوتشينو بال blanc، الموديل أكيرا بحلة جديدة والمفاجأة بدون أي زيادة في السعر. أحبائنا فضلا بكم ليس أمرا، اشتركونا في القناة، وحابين نشكركم une autre fois حول التفاعل تاعكم في les anciennes vidéos. demandé ت لكم ارائكم، تعليقاتكم، تشجيعاتكم وانتقاداتكم من خلال les commentaires. فرحتوني، dernière vidéo اكثر من 500 تعليق، بسم الله ما شاء الله عليكم. احبائنا زيدوا في هذا الفيديو اعطونا رايكم حول الموديل اكيرا بحله جديده. موديل اكيرا chambre بزاف شابه، une belle chambre à coucher مخدومة en bois rouge، فيها الاناره اللي مميزة والاناره تاع ال LED bien sûr. مباشرة شرح تفصيلي تاع le modèle اكيرا. الخزانة تاعها من الجهة اليمنى الى يسار، الخزانة فيها 2 متر 35، de préférence ديروا les mesures تاعكم à partir de 2 متر 40. فيها 3 portes coulissantes، les portes latérales جايين panneau avec des motifs، و la porte milieu فيها miroir avec un sablage، الخلفية تاعو الاناره تاع ال LED. حاجة تميز الخزانه، جانب علوي زوج انارات تاع les spots، les côtés le bas و le haut كابوتشينو، والابواب في اللون الابيض. هذه لمحه فقط بسيطة حول الجانب الخارجي تاع الموديل. نروح لكم l'intérieur de l'armoire. يسار الخزانة تلقاو فيها اربعة les étagères، والمميز في ذلك la finition تاع l'armoire، كيما تلقاوها من الداخل كيما تلقاوها من برا، vraiment elle est bien faite. هذه يسار الخزانة اربعة les étagères، يمينها اربعة les étagères كيما يسارها. اما جانب الوسط عندكم étagère plus une penderie. مجموع les étagères فيها راهم تسعة les étagères، une penderie طويلة bien sûr. ان شاء الله ينال اعجابكم التقسيم الداخلي تاعها. ندير لكم un zoom les portes latérales، عفوا les portes latérales. عندكم الجانب العلوي Alucobond في ال chromé horizontal، من بعد خمسة patinage en blanc، يتوسط الباب هذا le motif beige، الخلفية تاعو الاناره تاع ال LED، من بعد يكمل le patinage blanc يهبط، و deux Alucobond horizontal باش يشملكم الباب تاع ال milieu. الباب الايسر والايمن كيف كيف. اما la porte milieu جاية complète miroir، عندكم هنا un sablage، الخلفية تاعو انارة تاع ال LED، هذا le sablage يشبه le motif اللي راهو en beige. Voilà le modèle اكيرا en gros plan. ان شاء الله الشرح تاعو بالخزانه كان وافي وكافي. Le lit تاع le modèle المقاييس تاعو متر وستين على متر وتسعين، 1 mètre 60 par 1 mètre 90. Le capitonnage choisi في le modèle اكيرا راهو capitonnage beige، puisque la chambre à coucher مصبوغه en كابوتشينو. هذا le capitonnage bien sûr dimensions تاعو 1 60 على 90. Le modèle اكيرا فيه au bout du lit هذه la banquette وما يسمى un pouf coffré. غرف النوم تاعنا كامل، هذا rappel très important، كامل فيهم le sommier coffre تاع مبليني، يعني la chambre à coucher دي فيها le pouf coffré et le sommier coffre تاع مبليني. La table تاعها هذا التغيير الاول بالنسبة اللي قلنا لكم اكيرا بلمحه جديده. بعد ما كنا نديرو لها les pieds plastique incassables، رجعنا les pieds تاعها en bois rouge، le même motif، tiroir بال glissière، même l'applique اللي قلت لكم à chaque fois ما راهوش attaché مع le lit، هذا l'applique مازال كاين. Le tiroir face tiroir كابوتشينو بال blanc motif beige، même بالنسبة l'applique عندكم le même motif beige بهذه الاناره. القطعة الاخيرة من la chambre à coucher هي طاولة الزينة او ما يسمى ب la coiffeuse، وهي التغيير الثاني اللي درنا لكم في الموديل اكيرا. رجعناها coiffeuse bureau، فيها 1 30، فيها deux portes à droite et à gauche فيهم des étagères. عندكم هنا في الجانب العلوي trois tiroirs بال glissière، les deux portes soit اليمنى ولا اليسرى فيهم le même motif اللي كاين في الخزانة في la table de nuit في ال coiffeuse، والمرآة تاعها encadrement bois rouge bien sûr، مرآة تاع coiffeuse جد مميزة. نختم لكم هذا الفيديو باذن الرحمن مع الاناره الليلية تاع le modèle اكيرا. الاناره الليلية للموديل اكيرا احبائنا ايضا لكم جليا. شوفوا les trois portes coulissantes اللي فيهم الاناره تاع ال LED في الخلفية bien sûr avec les deux spots بالجانب العلوي. اما السرير تاع le modèle ب les deux appliques اللي فيهم الاناره، وان شاء الله bien sûr تنال اعجابكم. السعر احبائنا تاع le modèle اكيرا بالحله الجديدة. 13 مليون و500 بالنقل والتركيب، مع le sommier، coffre، banquette وال pouf تاع la coiffeuse. ودمتم دائما اوفياء لنا احبائنا. فضلا منكم ما اشتركونا بالقناه. معنا ان شاء الله فيديو اخر. احتراماتنا، سلام.